اليوم راح نسوي كتالوج مال تبلية صغيرة. شنو جمعت من شغلات حتى نحوك بيهن، خلينا نشوف. بوار صغار مال ميز فسختهن بوري، هذا يفيدنا بالشغل. هذني يصيرون كتالوج مال صغير، وهذني يصيرون مال وحدة كبيرة. هاي ثلاثة منا جمعت، ثلاثة منا، خمسة وسط، خمسة وسط. هسه نقدر نسوي بين وحدة كبيرة. هذا السيم مال السحب يصير بهالشكل، هاي راح يدخل بالقصب، يعني بهالشكل هذا. هاي بعدين راح ندخل بالقصب. نجي نسوي لفة هيك بهالطريقة، هاي لفة اعتيادية دايسة برجلي. هذا واحد، هذا الثاني، هذا الثالث. الثالث نخليه جوا الخشبة، او هناك نثبته مثلا اذا علقة نثبته بطابوق. شو نسوي هسه؟ هذا واحد، هذا الثاني، وما يجي خلينا نسوي رباعي، ما يجي سويت رباعي. راح نعيد السالفة من البداية. واحد، هذا الثاني، هذا الثالث، هذا الرابع. هسه بعكسه. بعكسه. نلمهن شوية. هاي شنو ما لمتنا في شنو؟ هذين بسامير بعيدات شوي، لازم نلم البسامير قبل الشغل. خلنا نتوقف. عدتها هسه أنا. هاي واحد، هاي اثنين، خليتها وين؟ طويل هذا. ليش طويل؟ هاي يفيدني بعدين، مثلا اخلي هذا الطول فد 5 امتار 10 امتار برا، يفيدني بعدين بالحياكة من اريد اسوي اليدات. هسه هذا واحد عبرناه، هذا الثاني، بس شنو برهاوة الايد، يعني مو قوي. هسه شنو نلزمه جوا رجلنا برهاوة الايد. صار اثنين باثنين. هسه نجي نعبر، هذا واحد، هذا الثاني، هذا واحد، هذا الثاني. هذا واحد. هذا نبدلها. لمن شوية، لمن عرض ولمن طول، نواسطهن. هسه يمشي بعد. شنو دا السيطرة على التصوير وعلى الحياك، بدأت تشمر عيني تشمر. هسه شو نسوي؟ مثل نواسط القصب مالتنا بالوسط. هاي ما جاية، هاي نواسطهن. هاي الفتحة كبيرة، هاي مالت الخشبة، وهاي الفتحة توصيل بين التبلية الشفاية وبين الزند. هاي صغيرة تصير وهاي تصير كبيرة. هسه شو نسوي؟ نسوي السمكة، نجي بعكسها. هسه مو وصل لهنا، نرجع من جوا، يعني ما نكمل نفتر هناك. هسه نسوي سمكة باعتبار. خل الزم انتبه الموبايل زين. هسه ارجع بالعكس، هذا من فوق، هذا يجي من جوا، من فوق من جوا. هسه من وصل لهنا أنا ارجع هسه قبل شوي وصلت انا لهنا. شو اسوي هالمرة؟ اوصل لهنا انا وينه؟ ايش؟ وارجع من ثاني واحد. يعني شو تصير حتى يصير عندي سمكة. هسه هنا مو وصلنا قبل شوي هنا، هذا هسه نرجع من هنا من ثاني واحد نرجع. هسه انا لان بيد وحده مدى من هنا نرجع. قبل شوي وين وصلنا؟ هذا الثاني. هسه وين وصل؟ نوصل لهنا ونرجع. وصلت الفكرة لحد ما يصفر. هسه يقوم يصفر، انه هنا يوصل، انه وياه هنا يوصل، من يوصل للأخير يصفر. عاد نرجع نفتر على الصفحة الثانية. خلي اكمل هاي الصفحة واشوف شلون تصير. بعد شلون نزل؟ واحد، ثاني سافر هنا، ثالث سافر هنا، يرجع. هسه الثالث هنا وصل صفر. هسه هذا هنا واصل، يعني هذا لازم يجي هنا. هسه يجي هنا صفر. هسه وين يجي؟ بعد هنا بالاخير. هسه يرجع. هسه كملت من هالصفحة، كملت سمكة. شوف شلون صار ترتيب بينما التبلية. هنا شي يجي بعد راح يفتر على الصفحة الثانية. هنا شنو عندي؟ هذا راكب فوق، وينه؟ هسه ننزل من جوا. خل ادوسن شوية حتى اعرف ايش دا يصير. هذا واحد. هسه قلنا نوصل للأخير ونرجع، ما نفتر على هاي. هسه نرجع من جواها، ضبها زين شوي على كيف، ضبة خفيفة. هاي الثانية، هذا الثالث، هذا الرابع. نعدلها هسه يوصل لهنا ويرجع حتى نفس اخوه. هذا جوا راح يصعد فوق، هذا جوا، هذا الثالث جوا، الرابع جوا، هذا الاخير ايش قلنا؟ هسه من يمه ويرجع من ثاني واحد من يوصل الاخير. هذا جوا بين واحد وواحد، هذا جوا، هذا جوا. هسه يرجع من يوصل الاخير، يرجع من جوا، من جوا. هذا وصل، هسه نرجع الثالث، يعني الثالث سرة صار عندي. هذا وصلنا له، راح نوصل منه ونرجع. هذا شوية الصفحة صارت سريعة. هذا وصلنا له الثالث، هسه من الرابع ويرجع بين واحد وواحد. هذا وصلنا له، هسه راح يرجع بالنانة منا، بعد هو صفر. هاي هي، هسه يكمل الأخير. هسه كمل الأخير، صار السمك هسه يصعد فوق. هسه هنا واضح ايش راكبه. هسه هاي هسه يركب من فوقه، باعتبار هو هذا أول ساف، يعني لأن وراه كل حلقات صارن. هذا جوا، هذا فوق راح يصعد، يرجع من هنا. خلينا نقول هاي من فوق صار، هذا من فوق الثاني، هذا الثالث من فوق، الرابع، هذا يجي. هسه هذا من فوق، هذاك راح ينزل من جوا حتى يصير مخالف، كله مخالف. الثاني هسه شو نسوي؟ شوية نلم الشغل مالتنا، نسوي هيك شوية نلمه حتى يبين. تشبه التبلي هسه. هذا هسه الأخير هذا هيك يرجع لحد ما تشوفون هاي المسافة يصير، يعني عرض التبلي اللي تريدوها، وتشوفون هاي لهنا الحزام مضبوط، يتوقف هذا الخوي. نرجع نسوي بعد، شو اسمه، نقفل بالشيش. وين الشيش هذا؟ هسه راح اكمل هاي، بقى شوي، يعني هذه بس كتالوج، نوقفه واجي على الشيش. هسه يقول قفل الخيط لهنا، البكرة وصلت، خلينا نقول وصلت لهنا، هي هاي مو مالتها، هاي كملت زيادة وصل. هسه اريد اطبب اول عين، اجيب نص متر ايش لي قدام، هاي نص متر اللي قدام مشمورة، البس الشيش ببطنها وادخله من اول. من اول هاي، لان بيد وحده شوي بطيء. هسه هيك الزمن زين. عبر عبر مو عبر. هسه شو نسوي؟ نطلع الشيش، طلعنا الشيش. هاي اول عين شو نسوي بيها؟ نجمع هذا الخيط، مو البكرة، نجمع هذا اللي يم. يم العين، يعني نجمع هذا. شوف جمعة هسه صفر عندي ويا الخياط. ناخذ الزايد هذا، ناخذه خلينا يمنا هالقد، مو هواي. هسه نرجع مرة الثانية، ناخذ نص متر، نص متر. وين نلبسها؟ نلبسها بالشيش، لبسناها الأخير بالشيش. نجي نلبس ايش؟ نسحب هذا تاكل وقت، هذا الشيش ياخذ ويأدي وقت. هسه نجي الثانية شو نسوي؟ نلبس هاي بهاي. هسه مالتنا هاي جديدة، هاي فوق الجديدة مالتنا. شو نسوي؟ نضيع هذا القديم، هذا اللي كان ابو النص متر السحب منه، نندله وين؟ هذا هسه نرجع النوب، لا مو هذا، نشوف هذا الثاني، هذا الثاني نسحبه حتى يصغر على الحلقة، يصغر على هاي الحلقة. صار عندي هسه نرجع نلم هذا، هاي الثاني، الثالث نصغر الحلقة. هاي بس سوى يعني ثلاثة شوية، يعني واحد ما يعرف عليه، بعدين شوية شوية يتعلم. هسه نعيدها، ناخذ نص متر، نلبس الشيش، لبسناه مثل كأنه ما أبرة، نجيب بالحلقة، طلع الخيط. وهذا الشيش هواي ماخذ، انا مطيطي طول، المفروض اكثر لهنا، المفروض اكثر. هسه مو سحبنا وينه؟ نطلع الشيش، نطلع بالشيش نسوي قبل لا نطلعه من هنا شو نسوي؟ نصغر هاي، نلبسها بأختها. نجي نصغر الحلقة القديمة هاي، شوف شلون كنت ناسي انا، صغرتها، صغرتها. هذا طلع منها، وين نسحبه؟ نسحبه بالعين الجديدة، جدتي جديدة، نسحبه. شوف شلون لمت. نرجع نصغر هاي الحلقة، ما ظل هالكبر، نصغر، خليها على قد العبرة مالت الايد، هاي على قد العبرة. نرجع الشيش وينه؟ هذا الشيش، ناخذ نص متر، هاي نص متر، نلبس هاي مفيدات كلش هذن القصب، حتى القصب مال هور هم يرهم عادي، بس تكون بطنه نافذة هم يصير بالقصبة، هم تصير. هذا نفافون، نطلع الشيش، نلبس اختها، اهم شي هاي التلبيسة. هسه شنو نجي على القديمة، نصغر الحلقة القديمة اللي عفناها، صغرناها. نجي نصغر هاي اللي ظلت ورانا يا خيطها، هذا خيطها. هذا خما يظل هيجي، نرجع نلمه برا. يعني ثلاث نقلات. نرجع مرة الثانية نص متر ناخذ، هاي نص متر الأخير. نلبس القديمة بهاي، زين. نصغر الحلقة القديمة أول شي، نرجع نصغر الحلقة اللي صارت بظهري هنا، ياهي مالتها، نشوف ياهي مالتها، هاي مو هي الثانية، هاي مالتها. نرجع نصغر الخيط مالتنا اللي يظل برا. هاي ناخذ الشيش، وين هذا الشيش؟ لبسناه نص متره حتى يصير متره بالدخول. نلبس هالحلقة هاي، هسه نصغر هاي الحلقة القديمة. زين، نصغر الحلقة هاي الجديدة، ثاني نقلة يعني، مو هذا الخيط، هذا نصغر الخيط هذا 3 سحبات يعني. هسه نرجع ناخذ نص متر، هذا نقدر نسوي بها هيك يعني شلون اهل السجاد. بس انا شوية راخية، هاي راخية، لازم سحب ويا كل حركة سحب. نلبس القديمة بالجديدة، زين. نسحب من هنا، نسحب القديمة، نرجع هذا، لا هذا، مو هذا، هذا. نرجع نصغر الحلقة، نعدلها زين. ناخذ نص متره، نسحبها، هذا لبسناها. ايش ناخذ هسه؟ هاي انسحبت قبلها، هي لازم هيك، بعدين مو هذا، هذا نصغر هسه بقت لنا وحدة، لنا يجوز أكثر يعني من وحدة، لأن شنو بالسحب هذا يجوز تجيك عيون جدد يعني راخية كذا، تحط القصبة ترجع من قصبة من القديمات ترجع لقدام. تسحب العين القديمة، النوب تسحب هذا. النوب تسحب هسه هاي هنا مثلا يقطعوه حتى شنو هو شي يريد، مثلا يلبسها هيج، يلبسها هيج هم تصير. ضيعها هيج، يضيعها. يبدي يقدر هسه بهالحركة يقدر يحوك على الترتيب هذا. هسه راح اشوفكم شلون راح احوك هاي على الترتيب هذا. هذا خيط، راح اختار الراس الثاني احوك عليه. راح افتحها من هنا واحوك هذا الراس على قد الشي بسيط. هسه هذا الخيط مالتها القديم، هذا خيطها القديم. جبت خيط نقول لبست انا من هنا. شديتها. هسه صار عندي خيطة، شو اسوي؟ هذا خيط اخليه فوق هيك، وهذا اللي جبته ألبسه منه من فوقه، وبالحلقة وبهاي الحلقة اللي خليتها جوا اصابعي، هي بس أول عينين تقوم تبين. هسه اخذنا عين، هسه من نسحب؟ منسحب هذا شو نسوي؟ هذا اللي على الصفحة الثانية نلحقه بخو، بس نلحقه هيك، بس حلقة صغيرة هيك. هذا يركب من فوقه ويرجع بالحلقة، يطلع من الحلقة خليته. بس ورأسا نسحبه. هسه من نسحب؟ نسحب هذا من فوق، اخوي يلحقه يغار وراه، يعني شلون يلحقه؟ بس يلحقه، هذا يعبر من فوقه يطلع من الحلقة. مو صعب وسهل. هسه من نسحب على الصفحة، على هالصفحة نسحب حتى ما ننسى. ننسحب هذا على الصفحة، نلحقه هذا يلحقه، يجي هسه هذا من فوقه يطلع من الحلقة مال يدة التبلي، ومن الحلقة هاي حلقة الحبل نسحبه. هسه من نسحب هذا اخوي الحقي نلزمه بينا هيك، خليه فوق التبل فوق، هذا يجي من فوقه ومن الحلقة ويطلع من السطح. هاي اسهل من ذاك اليوم اللي الوان وكذا، هاي اسهل. بس نتذكر لازم يا ننسحب فوق، اخر شي نسحب. هسه هاي نسحب، هذا اخوي يلحق، يلحق هذا من فوقه ومن العين يطلع من هنا. ونسحب. شوف شلون صارت؟ هيش هاي يسموها حياكة مالت، يسموها اتعب الاعمال، افضل الاعمال اتعب الاعمال. هسه من نسحب؟ نسحب هذا من هنا، ما انسى اخوي الحقه حلقة نلزمها بيدنا، هذا يعبر من فوقه ويطلع من العين. ويا الموبايل. من انسحب هذا انسحب، اخوي يلحق، بس مجرد يلحق علقة صغيرة من فوق. هذا يجي من فوقه ومن العين مالت التبرية ويطلع من الحلقة هاي. بس طلع انسحب هاي بهالشكل هذا. هسه من انسحب هذا اخوي الحق يرجع. هذا انسحب، هذا يلحقه. هذا انسحب من فوق، هذا يلحقه بس يسوي دائرة. هذا يلحقه. شلون صارت؟ هاي حياكة يده. خل اكمل بعد. ننسحب هذا مبين من فوق، هاي حلقته من فوق. اخوي يلحقه، يلحق هذيك حلقة صغيرة تلزمه زين من ظهره ومن حلقة الحبل وتسحب. طبعا هاي ضب الحكي هاي بس لان كتالوج، فشي مرترح على كيف. التبريات لا ضب، هاي مال سرعة وخيط شوي تعبان بيه تراب. لا بالعكس، هاي الشمر مو ذاك. هذا طلع اخوي الحقه. صار مشكلة. خل اشوف فيديو اليوم نوصل. بعد فلشت هاي المفروض ما تظل هيج، لازم شنو؟ لازم احنا ضاربيها خيط هيج مثلا عشان نطيح، بس هي ما تضيع يعني، تلزم عادي ترجع. هذا واحد، هذا واحد، ترجع. ايش شلون حلوة؟ تبالية صغير صار كان أليفة، واليد أضخم من التبالية صارت.